ألو، ايه أنور. وصلتي على البيت ولا لسه؟ لا لساتني على الطريق. بحكي معك بعدين. بيكون أحسن. أنور. ايه. أنت منيح ما هيك؟ ايه منيح. ياسمين، ياسمين شو صار معك؟ ياسمين، ياسمين. أنور شو صار؟ دخيلك يا الله. ياسمين احكي شو بكي؟ أنور أنا دعست شيء. كيف يعني؟ ما بعرف أنور، والله ما بعرف. المهم أنت صار لك شيء؟ لا. طيب اهدي، وقفي السيارة. ايه ايه. طيب وصفي لي تماما وين أنت واقفة لحتى أجي آخذك. خلص اهدي، خلص. المهم ما صار لك شيء. عادي، حاج تبكي. تشربي كاس؟ لو سمحت. حاجة تبكي، خلص ما كان غلطك. أنور أنا شو بدي أعمل بلاك؟